شوفوا الحلوة وجدات اللي استعملنا فيها ال hachoir ديال كنز وطابت في الفران ديال بدوي، وحنا غنشوفوا. بسم الله. بسم الله. مذاق ما عندي ما نقول. اليوم غادي نوجدوا واحد الحلوة وغادي نستعملوا معنا ال hachoir ديال كنز اللي فيها جوج ديال les bols، كاين فيها الموتور، فيها هاد ال cache ديالها اللي كيجي معاها، ونشوفوا le bol تا هو ديال l'inox اللي ال capacité ديالو 3 يترو، ومعنا عاوتاني حتى ال bol الثاني اللي كيجي معاها ديال الزاج ال capacité تا هو ديال 3 يترو. وما نساوش les accessoires اللي كاينين معاها، عندها جوج مواس اللي فيها 4 لامات، كاين ديال 3 اللي فيه ديال جوج لامات، ومع عاوتاني ال pinceau هادي، وكاين هاد ال mélangeur، وخاصة عاوتاني كاينه هادي اللي كيستعملوها الناس ديال التومه اللي كتفرتك. حاجة اخرى زايدة فيها هاد اليد هادي كتساعد بانها كتخدم manuel بلا ضوء. وصراحة ما نساوش بان ال puissance ديال الموتور ديالها فيه 1000 واط. هادشي كامل تستعمل فيه الكفتة، تستعمل فيه الحوت، الدجاج، وما نساوش بان كنستعملوها على طول العام، وقريب شهر رمضان نديروا فيها اي حاجة نستعملوها، ربيع تهرمشي بها اللوز، الكركاع. وما نساوش عاوتاني الحلوة ديال العيد حتى هي راه قريبه وضروري ما تكون عندك في الدار باش تستعمليها. خليكم معنا ونشوفوا كلشي ان شاء الله. دابا غادي نبداو ندخلوا اللوز في ال hachoir ديال كنز. كما كتشوفوا الموس ديال ال hachoir، حاجة اللي كتكون لاصقه ديال اللوز، الكركاع، شي حاجة اللي كتكون قاصحة خصوصا les fruits secs. وكاين عاوتاني الزيدات اللي كيكونوا معاها، كيجيو مع جوج ديال الزيدات، كاينه ديال الزاج كما كتشوفوا دابا معنا، وكاينه هذه. وما نساوش les vitesses ديالها، راه كاين الواحد وكاين جوج، كاين هذا وكاين جوج وكاين ثلاثة، وكاين عاوتاني فيها les boutons اخرين ديال شي حاجة قاصحة، وكاين عاوتاني ال mélangeur. كل حاجة ها انتم شوفوا، ها انتم معنا، شتي تبارك الله دغيا خفيفة، والموتور تا هو راه 1000 واط. ودابا غنشوفوا الجنجلان، ها انتم شوفوا كي كان وكي ولا صراحة. الله يا الله، لا اله الا الله، وعباد الله محمد رسول الله. الله يا الله، لا اله الا الله، وعباد الله محمد رسول الله. الله يا الله، لا اله الا الله، عباد الله محمد رسول الله. الله يا الله، لا اله الا الله، عباد الله محمد رسول الله. سيري يا الزاوية ما نساخي فيك أبابا سيدي، سخاك زمان عليا حتى قلبي يتسارى فيك بابا سيدي، ونروح لرصا ماشية. الله يا الله، لا اله الا الله، عباد الله محمد رسول الله. الله يا الله، لا اله الا الله، عباد الله محمد رسول الله. أمي الحاجة حليبة بالدار أبابا سيدي، حجاجي مشاو عليا على محبتك يا رسول الله بابا سيدي، نمشي على كفوف يديا. الله يا الله، لا اله الا الله، عباد الله محمد رسول الله. الله يا الله، لا اله الا الله، يا عباد الله محمد رسول الله. ضحكت لا تبان وسنان أبابا سيدي، الزهر ما دخلت لا لا خدود لا لا حمرة بالعمام أبابا سيدي، تفاح في بلاد جبال.